عرفتوا شو؟ شو؟ شيرين؟ لا. بلا. شيرين. بدي اطلع على البنك حط check وبرجع بخبركم كل شيء. لا لا عادي، صار في smart ATM. منين بدي بلش؟ لكن وصلنا. لأنه في قصص بدها وقت أكثر من غيرها، صار في قصص بدها وقت أقل. هلأ مع smart ATM من بنك بيبلوس صار فيكي وبدقيقة تحطي check أو كاش بحسابك. مع الخدمات الذكية من بنك بيبلوس صار معك وقت.